موريسكا، فخر الصناعة الجزائرية للأثاث. في ويشكا ما لقيت وين نديركا، هزي عليا قشكا يا العساس. كرهتني في عشكا اختي، زرتي عيشكا، غلشتني من جيبك نعيش ولا باس. بن عمي درت ما لقيتكش، تموتي على الصوالح هذوك، وكي جاية تجري دخلتي انت الاولى، هي قضية ودبري راسك وروحي سلكيه، لا جايبتني انا. ما سبقتك ما والو، انت اللي كي تسمع بالبلايص وين يندفعوا الصوارد، supérette، حوان، تلقاش الاسواق، يتلهثوا رجليك، تبدا كالموت. راهي برك، راهي تقضي تجيبي nécessaire برك، راني نعرفكم. او تغدى نجيب لكم غرفة تاع عشاء. نذوق اخويا نذوق، رمضان جبت الله طيشت وكل. ياك دوكا طيشتو في كرشك اخويا، نذوق هنايا ما نشريش برك. ذوق ب 100,000 وتدي 6000 فرنكه. مرحبا بك عند la caisse. هذا كل واش؟ هذا هو القضيان. ايه وهذا واش؟ حليب. حليب. ها. وهذه؟ هذيك مسفوف. ولا مسفوف ما تعرفيش تضربي ذراعك، حط لهيه. هذا واش؟ شيكولا. ليه الشيكولا؟ السلام عليكم. تاي. انت تعرفي تاي تسهري به في رمضان. حطي من هنا. هذا واش؟ اناناس. الاناناس. 40 سنة باه كليتو انا. 40 سنة وجاني cadeau. حط كل شيء مع بعضاه. لا لا حطيه من ثم، هذا الصوالح وكل يوليو. وهذا واش؟ كاطو. ليه الكاطو؟ ما ناكلوش. تاكليش الكاطو، كلي كسرة بزاف عليك. وهذا واش؟ thon. thon. thon ليه في رمضان؟ يا ما يصلحش. هذا الزيت قال معليش، حط منه الزيت. وهذه وشنو هي؟ شيكولا. شيكولا. شو كل كلها شو كلتيها كل. وهذه واش؟ lingettes. يا اخي بديتي ال papier، لا تدي lingettes، بدي ال papier بزاف عليك. هذه شنو هي؟ فين شيكولا. راكي مريضة ها بالشيكولا تي. واش راك دير؟ يا والله غير هذوك اللي يوليو. هذه شنو هي؟ ما نعرف. هذه حطها تولي، حطها تولي. عرفت هذه شخشوخة. ها يا اخي ما وقتك تدز لك، يقول لها دز لك شوية شخشوخة. دوك نعرف كان القضيان كيفاه يكون. ها القضيان كيلو سكر، ملح نحتاجوه بزاف، هذه الطفل مسكين ما نسيتوش، زوج شكاير حليب 5000، ومصروف القهوة. هذا هو مصروف رمضان. هذا هو مصروف رمضان. راك مثبت؟ ثابت. متأكد؟ sûr. مالا نقول لك واحد الحاجة، أنا نروح نعقب رمضان في دارنا. خير وخير، زيارة الأهل وصلة الرحم. سلامة بالعافية. أحسب أخويا. في عشك ويشكا ما لقيت وين نديركا، هزي عليا قشكا يا العساس. كرهتني في عشكا اختي، زرتي عيشكا، غلشتني من جيبك نعيش ولا باس.